حتى نبض القلب ويا احساسي. والله بيك انا ادمنت كلش، بحيث اشهق انفاسك واعوف انفاسي. ببالي طيفك من يمر يلقى ازدحام، ببالي طيفك من يمر يلقى ازدحام، تشوفك انت الناس تمشي براسي. الحبيب. ومن تمر تعكس شكل يمك يدور، حتى صرت اعتقد جسمك ماسي. مساك عافية ورد. نسيت الورد عليه استاذ محمد. دائما الوجع موجود بملامحك حتى لو كنت مبتسم. هذا انطباع موجود بشعرك وبقصيدك، راح تغيره اليوم لو تستمر على نفس المنهج؟ هذه دلالة على انه انا عراقي فعلا يعني. والله صحيح. راح تغيره اليوم لو تستمر على نفس المنهج؟ لا، اليوم مختلفة تماما. يلا نسمع. نقرا للحب. يلا. معنى الحب عبرته وصرنا عشاق، معنى الحب عبرته وصرنا عشاق، واحس روحي ويا روحك صارن بروحي، اذا تنجرح روحك انزف وياك، نفس الشي بعد تلقاني مجروح، انت بقلبي عايش انا احس بيك، وما ينبض نبض يكتب اسامي، اغمض عين اشوفك ويا الاحلام، وافز الصبح القاك بمنامي. حرامي وبقت روحي وبعد شتبوق، لكن مو بيد احبك يا حرامي، حرام ارد اقول لك بس اللسان اتلخبط واقول لك يا غرامي. كلامي حرامي وبقت روحي وبعد شتبوق، لكن مو بيد احبك يا حرامي، حرام ارد اقول لك بس اللسان اتلخبط واقول لك يا غرامي. كلامي يصير اسمك ويا الاصحاب، واذا سولف تصير انت كلامي، يا المحتلني جيشك ارحم وياي، دكاف ارجوك لا تخربط نظامي. كلمة عمر ايش راح نختم؟ براحتك ومضة عبودية براحتك. طرقت الباب حتى كلمتني، ولما كلمتني كلمتني وقالت أي إسماعيل صبرا، وقلت أي إسماعيل صبري. طرقت الباب حيل وكلمتني وقالت اصبرتني، كلمتني أنا من الصوت ذايب، كلمتني لو فتحت الباب شلون بي. الله.